مرحبا. مرحبتين. منين حضرتك؟ بغيتيني نهضر معك بالمغربية ولا بالمصرية؟ رو لغتين، ايه اللي بدك يحكي. غادي نهضر معك بالمغربية. مغربية؟ مغربية. طيب فينا نحكي مغرب ومصري؟ بنحكي بس مغربي. بس مغربي. بس مغربي. لك عراسي اهل المغرب كلهم عراسي. بحكيك شو ما بدك. مصري ومغربي. يلا. okay. طيب ازيك؟ قول لي ازيك، انت عامل ايه؟ انت كويس؟ انا انت زي الفل. طيب رح اسالك سؤال، صندوق حديد وخبر جديد، شو معناتها؟ شو في بقلبه الخبر، بقلب الصندوق؟ مصيبة سودا. شو في شو بقلبه؟ مصيبة، شو رح يكون في بقلبه؟ مصيبة سودا، ما في، ما بتوقع شيء منيح. ما بتتوقعي شيء منيح. حديد واسود، شو بدك؟ هلا انت شو عم تحكينا؟ هلا بحكيك، بحاول احكي لبناني، عم حاول احكيك لبناني. لا تقبرني. okay، ما بعرف غير شيء، خبر، خبر بس. خبر؟ ايه خبر. هو صندوق الحديد وخبر جديد، يعني خبر. خبر، خبر مش منيح. مش منيح. مش منيح، مش مزيان، خايب، شي حاجة خايبة. شي حاجة كحكحني. شي حاجة خايبة، حاجة مش كويسة. حاجة مش كويسة. مش كويسة. بقلب الصندوق الحديد. بقلب الصندوق الحديد، ايه. معقول يكون عريس؟ بعيد الشر، أعوذ بالله يا شيخ. مش عريس؟ الله ياخذ الشر، شو بدك؟ لا لا مش عريس. ملاحظ انت؟ خلص صار عندهم نفور، صار عندهم نفور. ايه ما بدنا عرسان، ما بدك. خلص معتمدين على حالنا، بندفع ايجارنا، ايه. بناكل بنشرب، لا شو بدي عريس؟ حبيبة قلبي، الله يطول بعمرك ويخلي لك اهلك وتضلك مبسوطة بهالدنيا وما في شيء بيزعلك بهالدنيا. امين. والعريس اللي بده يجي يطلبها اذا ما كان قد المسؤولية وما كان قد الرجولية ومعه مصاري، ممنوع يدق الباب عندها، ممنوع. ايه، اهم شيء، اهم شيء المصاري، ممنوع، لانه الحياة بلا مصاري ما حلوة. صح. صندوق حديد وخبر جديد يا كبير، شو هو؟ جيزة. جيزة؟ جيزة. ايه، شو يعني؟ يعني صندوق وخبر، ايه شو كمل؟ زواج يعني؟ يا لطيف، لك ايه شو بدك جو؟ انت خاطب مجوز؟ خاطب وبدي اتجوز. بدك تتجوز؟ ايه. يعني هلا انا السنة الجاي انا اقول لك انت بدك تتجوز؟ ايه طبعا بتجوز. انا بدي اتجوز. بدنا نجوزه، بتعرفوا ليه بدنا نجوزه؟ بدنا نروح على الاردن ونعمل له العرس بالاردن وكل شيء، وبدنا ناخذ له زفه لبنانية من هون وزلغوطه لبنانية. صندوق حديد وخبر جديد، شو هو يا كبيرة؟ والله شبهتها لميرفت امين، ما طلعوا. صندوق حديد وخبر جديد. ايه؟ صندوق حديد وخبر جديد، خبر جديد يعني ايه دي؟ مش عارفه. اسالني حاجة حسابيه اجاوبك. اذا هو صندوق حديد، صندوق حديد وخبر جديد، شو بكون؟ شو في بقلب الصندوق؟ فكري شوية. غششيني، احنا عادي واحد. ايه قولي، قولي شو؟ خبر. قولي لهم هيك. خبر. بتعرف الخبر الجديد؟ بتعرف الخبر الجديد. صندوق حديد وخبر جديد، شو هو يا كبيرة؟ الصندوق الأسود. الصندوق الأسود؟ شو تعول شو يعني؟ طيارة؟ ايه. ايه هيدا هو، يعني معقول يكون صندوق أسود؟ مفروض. شو في بقلبه الصندوق الأسود؟ هيك ما بعرف. معقول يكون في رسائل حب؟ ممكن. اسمعوا اسمعوا، ممكن؟ ايه. ايه. اوعك بس بدك تقدم لها، بدك تجيب لها صندوق اسود ومكتوب كل قصة حياتك بقلبها، صندوق حديد وخبر جديد، خبر بقلب الصندوق، شو هو؟ الجديد. شو هو؟ خبر جديد وحديد. هو بقلب الصندوق. شو هو الخبر؟ اللي بدك اياه بيكون. انت شو برايك؟ شو هي الجملة اللي قلتها؟ صندوق حديد وخبر جديد. شو جوات الصندوق لما هو الصندوق حديد؟ ايه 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 بشرفك اشرحي له. ايه انت شو بتعملي؟ شو رفيقك بيكون؟ رفيقك؟ طيب يعني بس رفيقك؟ لا اكثر. اكثر، يعني في حب. في حب. طيب برايك انت انه هو ما عرف الحزوره وهو هو الخبر كثير حلو. قليل. شو انه انا قد ايه لازم هو يحبك؟ لازم يحبني كثير. قد ايه؟ قد صندوق الحديد. يا بيي. قد صندوق الحديد، قد صندوق الحديد. صندوق حديد وخبر جديد، شو هو يا مدام؟ طير. طير؟ طير. قولي لهم هيك. طير. عن جد؟ ليه الطير هو خبر؟ عن جد؟ عن جد؟ As you told me. صندوق حديد وخبر جديد يا كبير. صندوق حديد وخبر جديد. شو. شو هي الحزورة بس؟ هي هاي الحزورة كبير، صندوق حديد وخبر جديد، يعني بقلب الصندوق في خبر. خبر؟ علي بابا؟ يا بيي. والله العظيم علي بابا يا بابا. علي بابا وشو؟ يا 40 بابا. حرامي. لا هداك فروج ولا 40 حرامي؟ فروج. طب علي بابا 40 حرامي. شو؟ قول له، قول له. الفروج عيد معي. خلص خلص. صندوق حديد وخبر جديد يا كبير، شو هو؟ صندوق حديد وخبر جديد. شو يعني؟ ما فهمت، فيك تعيدها؟ صندوق حديد وخبر جديد، خبر بقلبه. صندوق حديد وخبر جديد. برفان. شو هي؟ قول قول قول. برفان. قول لهم هيك. برفان. Thank you لك. صندوق حديد مع خبر جديد يا كبير، شو هو؟ صندوق حديد وخبر جديد. راديو. شو هو؟ راديو. قول لهم هيك. راديو. والله العظيم اللي ما عنده كبير اوعى كنت بتقرا فيها، خلص هو الكبير معلم. ايه مزبوط عم بيحكي راديو. صندوق حديد وخبر جديد، بتعرفوا شو هو يا كبير؟ راديو القديم، راديو القديم كان حديد.